ذاك اليوم خويا على الشريق الطريق على درب كرفله، والله صعدنا الجامع وكان يودن الجسر، صعدنا الجامع عدنا الجسر، تاخرنا قمنا نمشي على كيفنا على مود نلحق ونشوف ذاك الحادث المعسف، حادث معسف حقيقة. اللاند جلوب مقروزه، ركضنا على اللاند جلوب المقروزه لقينا الجام يطافر من البشر. ايش بيها اللاند جلوب المقروزه؟ بيها الوتر قنبايم، الوتر قنبايم ردت لي درنا فيه عرفية تصلح الوتر قنبايم، ما حصلت تصبط علينا حوفر قمره ودبل قماره سمرة. قلت له بروح ابوك ما عاد قدرنا في عرفية تصلح الوتر قنبايم مال لاند جلوب المقروزه. قال ما عندي بس جقوي الاسبانه، جقوي الاسبانه ما يفيده خويا، ما طول لك السيارة. فرشنا السالفة وقعدنا بصف البساط، قعدنا ما شربنا اتفق والشاي قام يثور واحنا جوعانين. طبينا المطعم قلت له بروح ابوك على حساب الجناعه كفرين نباب وشماطه طو راس كبرها بصلاته. والله طانا كفر نباب وشماطه طو راس كبرها بصلاته، كنا واحنا جوعانين شبعانين. رحت على البيت ادق بالباب، منعولة الوالدين فك الباب، تشلفك عضه يريد يحلقني، قالت الفرخ على النار وجدري يمشي، فك الباب، فكت الباب خويا، طبيت وانا شبعان جوعان، اذا اسوي لي هيك ازوع اخوي وترجعني بخلاص ضربة شبيب وانا طقه وشرفته وانام وسلامتك.